السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا الغاليين عاملين إيه؟ يا رب يكونوا بخير وفي أحسن حال. النهارده هنعمل الكنافة بقى بشكل جديد وبطريقة حلوة أوي إن شاء الله تعجبكم، وكمان هتقدميها بشكل حلو أوي، أوي زي ما أنتِ شايفة كده قدامي. هنحشيها كريمة من قلبها كده تبقى محشية كريمة، حاجة كده تحفة بجد، طعمها روعة، طرية جدًا، حلوة كده محرمشة ومقرمشة من برّه وطرية من جوّه، حاجة كده إن شاء الله تعجبكم. لو أول مرة تشوفوني يلا انزلي حطي لايك للفيديو حبيبة قلبي، يلا اللي لسه مشتركش في قناتنا ينزل تحت الفيديو كلمة اشتراك يضغط عليها بالأحمر. أول حاجة نقول بسم الله ونبدأ بالكريمة بتاعتنا اللي هي الكريمة أو القشطة الكداب. معايا كيلو من الحليب، بس انت ما تعمليش كيلو حليب، اعملي نص كيلو، لأن ده كان نص كيلو كنافة. خلاص، حطيت عليه 3 معالق كبار من نشا الذرة، حطيت عليه 3 معالق من السكر، حطيت باكت من الفانيليا بس وخلاص، وهرفعهم على النار. يبقى كيلو الحليب عليه 3 معالق كبار من النشا، معلقة كبيرة هرمية. خلاص، وباكد من الفانيليا، لو عندك فانيليا سايلة ممكن تحطي نقطتين، عندك عبوة فانيليا هتحطي نص معلقة صغيرة أو ربع معلقة صغيرة، و3 معالق كبار من السكر اللي هو سكر الحبيبات. هفضل أقلب فيهم بقى كده على النار لغاية ما القوام يتقل معايا. هوريكم دلوقتي القوام، أنا عايزة القوام بتاعها تقيل وحلو جدا جدا، هتشوفوه معايا دلوقتي. بس كده، بس طول ما هي على النار ايديكي فيها ما تسيبيهاش علشان ما تتكتلش منك وتشيط منك في قعر الحله. خلاص، بعد ما القشطه او الكريمه الكدابه بتاعتنا استوت، شلناها بقى من على النار، مش هنغطيها ولا حاجه، هنسيبها تبرد شويه علشان هقول لكم هنحطها في ايه. خلاص، ده كان نص كيلو او كيلو الا ربع كنافه كان في الفريزر، طلعته وهبدا بقى دلوقتي كده بايدي افتته كده وافككه من بعضه. معلش سامحوني ما صورتش معاكم فيديوهات لان كنت عندي ظروف كده وكنت تعبانه جدا، فما قدرتش اصور معاكم بقالي كام يوم. والله بتوحشوني قوي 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 يوم ما بفتحش معاكم الكاميرا. كده فتت او فركت الكنافه كويس، حطيت لها معلقتين كبار من السكر البودر، لازم انخلهم كويس بالمصفى علشان بيبقى فيهم ساعات كده تكتلات، والتكتلات دي لو عملتيها بيها كده بتخلي الصينيه معاكي مبقعه كده وهي محمره. خلاص، تحسي ان الصينيه بعد ما بتطلع من الفرن تحسي فيها حتت بني كده، لازم تنخلي السكر البودر علشان ما يعملش معاكي كده. نص كوبايه من السمنه، عارفين كنافه يعني سمنه بلدي، نص كوبايه سمنه سايحه كده، هقلب بيهم الكنافه زي ما انتم شايفين. افركي بقى الكنافه كويس بالسكر والسمنه كده عشان كله يتشبع زي بعضه. تعالوا بقى نشوف طريقه تشكيل الكنافه الجميله دي هنشكلها بايه. قلبت بقى كده الاول الكريمه بتاعتي ومعايا كيس تلاجة هعبيها فيها. خلاص، عبيتها في كيس تلاجة زي ما انتم شايفين معايا. بقى بصوا يا بنات، ادي الطبق او البوله اللي انا هشكل فيها. خلاص، معايا كيس تلاجة فتحته كده من النص، اخدت نص الكيس بتاع التلاجة فتحته يعني، حطيته في الطبق كده وسويته كويس وبدات احط الكنافه. خلاص، بصوا بقى، بصوا بحط حته حته كده زي ما انتم شايفين، سويها كده كويس. وبعد ما بسويها حطيت الكريمه في النص، وبعد ما حطيت الكريمه بظبطها بالمعلقه وبالشوكه، وبعد كده بحط طبقه من الكنافه تاني من على الوش وبضغط بايدي بالراحه. الموضوع سهل جدا جدا، ما خدش مني وقت خالص. ممكن تشكليها، مش لازم يكون عندك بوله زي دي، ممكن بوله يكون مدوره، اي حاجه جميله كده هتديكي شكل حلو. بس دي بما ان دي مربعه عملت بيها. لو ممكن تعمليها في المج على فكره، دي كنافه المج تنفع جدا جدا، انا عاملاها معاكم مره واحده على القناه اول ما فتحت القناه، بس حبيت اعملها معاكم بالبوله المربعه دي، حسيت شكل جميل كده، وكل واحد اخد القطعه بتاعته وكانت حلوه قوي قوي وفي الاكل تحفه. خلاص، حطيت برضو شكلت 2 اهم. بعد كده حطيت كنافة في القاع من الأول، كيف في قاع الطبق كده أو في قاع البولة، وببدأ بسويها بإيدي، وبعد ما بسويها بنزل بالكريمة في النص، وبعد كده بروح حاطة الكنافة طبقة من على الوش. ظبطي الطبقة اللي على الوش وما تخليش أي حتة باينة منها علشان اما تيجي تتكي عليها كده ما تبوظش منك. بصوا اهو يا بنات، شايفين؟ بس وبحطها في الصينية، والصينية بتاعتي طبعا أنا دهنها سمنة. بس كده، هعمل كمان واحدة معاكم وبعد كده هتلاقوني كملت الكمية كلها على بعض، يعني اكملها انا علشان ما يبقاش الفيديو طويل عليكم. بس وخلاص كده. بس اظبطي بقى الطبق او اظبطي البولة بتاعتك او هتعمليها في المج، ظبطي الدنيا كده وهتبقى معاكي زي الفل. بصوا اهو، موضوع سهل جدا جدا، خلصتها كده خلاص.
واخر واحده عملتها، وفاض بقى شويه كده صغيرين، مش هينفع ان انا احط كريمه في النص، لان اللي فاضلين بصوا شويه صغيرين قوي. هعملهم كده من غير اي كريمه، مع ان فايض معايا كريمه، بس علشان دول يعتبر طبقه من تحت بس، فين الطبقه اللي هحطها من على الوش، فمش هتكفي. فاضطريت ان انا اعملها ساده كده، حتى كمان طلعت رقيقه بس حلو. خلاص بصوا الشكل النهائي بتاعها تحفه بجد، جربوها هتعجبكم ان شاء الله. ادي بقى معايا نص كوبايه من السمنه بالمعلقه كده، هبدا اوزع على وش الكنافه. وطبعا نقيده الفرن على درجه حراره 180 200، هتتحط على الشبكه. هتقيدي فرنك تحت وفوق، هتقيدي تحت وفوق، فرنك تحت بس هتقيدي تحت، تاخد لون دهبي حلو من تحت، وبعد كده تقيدي على الوش شوايه وخلاص على كده. انا بقى حطيتها في الفرن اللي بالكهرباء، قدت عليها الفرن تحت وفوق. اللهم بارك، طلعت معايا زي ما انتم شايفين كده. بصوا حاجه كده تحفه. تعالوا بقى ايه، الكنافه بتاعتنا سخنه والسيرب بتاعنا ساقع. بالنسبه للسيرب كوبايتين سكر، كوبايه ونص ميه، نص عصره ليمونه بس وخلاص. اول ما يغلوا هتروحي نازله بنص عصره ليمونه، وسبع دقائق كده بعد ما يستوي، هو يا دوبك 7 دقائق بالظبط يستوي، تروحي حاطه باكيت فانيليا وبعد كده تطفي عليه. بالنسبه ده للسيرب بتاعنا، وهكتب لكم المقادير بتاعته في صندوق الوصف. تعالوا بقى كده نشيل واحده كنافه ونشوف الجمال ده، بجد تحفه. مش هتخلى من على سفرتك في رمضان، هتعجبهم جدا جدا. يلا احفظي الفيديو وطبقيه لرمضان. يا رب اكون ضيفه خفيفه على قلوبكم، تكونوا بتخرجوا من فيديوهاتي مستفيدين. حبايب قلبي اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم.